المهم الكوزينه اللي قلت لكم عليها هي، وشوفوا معايا راه غادي يبان لكم فرق كبير ما بين الكوزينه اللي تصوبات دابا كيف ما كتشوفوا ان 3 دي والفرق ما بين الكوزينه اللي كانت غيال عندي. الا غتلاحظوا معايا هنا كانت عندي الكوزينه بحال هكا كانت هكا، وكانت الثلاجه هنا. شوفوا معايا راه غيبان لكم الفرق، ولكن هذا الفرق سي حاتم هو اللي غادي يشرحوا لكم. دونك الوغ لو شوا اللي درناه دا كيف اتفقنا لا ديرنيير فوا غنديروا اون كوزين توت اوتور. علاش توت اوتور؟ باش نخرجوا من لو ستاندار اللي كاين دابا، سورتو سي ان ابارتمون دونك خاص بلوس دو رونجمون. وما يمكنش لنا نحبسوا مثلا في واحد لاوتور ديال 2.15 اللي هي لو ستاندار، وتبقاي تشوفي لو فيد بين لي كيسون ديال الفوق وبين البلافون. خصنا نوبتيميزيو لو ماكسيموم ديسباس. اون بلوس سا في جولي علاش؟ حيت كنديروا اون بلانش هنايا، وهذيك لا بلانش كيكون فيها دي سبوت pour plus d'éclairage في le plan de travail et en plus c'est un éclairage d'ambiance عاوتاني. هاتي وشكون اللي طلب منك باش ندير لي بلاكار يكونوا شي شويه طالعين، ماشي شي شويه يكونوا بزاف طالعين؟ الاقتراح كان ديالك باش يكونوا لي كيسون طالعين حتى الفوق، و سي لا طوندونس دايوغ دابا لا طوندونس. وكي قلت لك المره اللي فاتت عندي بزاف ديال خاصني بزاف ديال الرونجمون. اون بلوس عندك كونترانت ديال التصوير عاوتاني، دونك ما يمكنش لنا نعمر نشارجيو لك لتحت من لو كوتي الاخر، يعني من لو مور الاخر. سورتو انت كطيبي بزاف كتصوري بزاف، دونك خاص حتى المصور اللي غيصورك يلقى فين يتحرك. دونك خاص الا فوا تكون اون كويزين اللي غتجمع لك بزاف د الرونجمون، و الا فوا عاوتاني تكون براتيك بالنسبه اللي غادي يصورك على حسب الشهوات ديالك. واللي بغيت نقول لكم هنا انا نورمالمون كي قلت لكم الكوزينه كانت عندي بحال هكا، وكنت بغيت انا هنا يكون عندي ليلو هنايا، وحاتم قال لي لا ما عندكش لا لارجور، ما عنديش العرض في الكوزينه، الا جيت درتو غادي يشد لي الكوزينه كلها وما غاديش يبقى عندي ليسباس منين ندوز من هنا مثلا باش نخرج لا تيراس وليسباس هنايا. فبقينا كنقلبوا حاولنا نشوفوا لهاد الجي، قلت غنبقى نطيح في نفس المشكل فاش كنكون كنطيب ليكم وكنشارك معكم شي روسيت، كنوقف في هاد البلاصه هادي وتنتعنكش في التصوير. فالحل اللي جا ولا الاقتراح اللي جا من عند حاتم هو اننا نخرجوا بلان دو ترافاي روتور من هنايا، خرجناه في هذه البلاصه هذه. هاهي شوفوا معايا راه جات، غيدور لكم حاتم. فوالا ها هي الكوزينه من هذه الجهه هذه، خرجنا واحد الروتور من هنايا. و باغ اكزومبل انا غنكون واقفه في هذه البلاصه هذه، غادي نكون واقفه انا هنا، والمخرج اللي معايا غادي يكون واقف في هذه البلاصه هذه مثلا حدا الثلاجه من هنا، وانا واقفه كنطيب معاكم وفي نفس الوقت كنشارك معاكم كنطيب، والفران حدايا اللي هو هذا، والبوطه حدايا اللي هي هذه. فوالا، وما غاديش يبقى عندي داك المشكل غنبقى نتزاحم انا والكاميرا وكذا الى اخره. وشوفوا معايا ميم هاد لو غوتور اللي كان هنايا، هاد البلان دو طرافاي اللي زدناه هنا ما خليناش خاوي، راه زدنا حتى هو درنا فيه دي رونجمون. كاين عندي دي تيغوار مثلا فاش نكون خدامه خاصني معلقه، خاصني فرشيطه، خاصني موس، خاصني اي حاجه، غادي نخرج لي تيغوار ديالي اللي هما هادو. وهنا عندنا كيقول حكيم ان كوان مور. حاتم راه قلت لك صايمه ما ديش عليا. حاتم هنا عندنا واحد ان كوان مور هنا اللي درنا فيه واحد الميكانيزم فاش غادي نخرجوا هذاك الباب، غادي نخرجوه غتخرج مع داك الميكانيزم غيخرج لنا هاد لا بارتيكول، يعني اي حاجه خبيتها هنا كلها غادي تخرج عندي. وهنايا الا لاحظتوا معايا بالنسبه للفو غادي نديروا عريض فيه 90 سنتيم، وميم لا بلاك تاهي فيها 90 سنتيم، ولا هوت تاهي غتكون عندي فيها 90 سنتيم. وشنو اخر؟ وعندنا نفس هذا الكوان مور اللي كاين هنا نفسه كاين عندنا في هذه البلاصه، يعني نفس الميكانيزم اللي كاين هنا كاين عندنا في هذه البلاصه هذه، باش هذه البلاصه نستغلها، ماشي اي حاجه نخبيها وتبقى عندي مخبيه لداخل. وحاتم غادي يقول لكم هنايا ويكمل حيت عييت ما نبقى داير يديا. نديرو في هذه البلاصه. الوغ هذه البلاصه هذه غيكون فيها واحد الشاريو اللي كيخرج كامل فيه الرونجمون. فوالا كوليس كيخرج هنا. عاوتاني عندنا ان اليمون اللي كيكون سور فريغو. فوالا
فوق منهم دو رونجمون ميم بروفوندور، هاد ربعه كاملين ميم بروفوندور. وهنا كنجيو عاوتاني لا كاسكيت فوالا كتكون لا بروفوندور ديالها زايده، elle est d'une profondeur de 60, or que les éléments هنايا sont d'une profondeur de 35 fini avec porte. donc هاد le petit espace هذا اللي كيبقى غيكون دي سبوت هنا تما فين غنديرو دي سبوت pour une ambiance ديال le coin ou pour l'éclairage aussi ديال le plan de travail. ايوا صافي الزوينين ديالي كيف ما شفتوا معايا ديزانستالاسيون ديال لا كويزين، وحاتم خدمنا العبارات فينال، وشفتوا معايا هنا لا كويزين اون 3 دي اللي اختاريتها من بعد حتى شيبت ليه راسو مسكين. زيدينا نقصينا خصني هنايا، لان كيف ما كتعرفوا الكوزينه فاش كنحطوها اون فوا بوغ توت، راه ما غاديش نبقى كل مره انا نبدل الكوزينه. الله يرزق الصحه والسلامه. اوكي دابا غادي نمشيو فين قلتي لي حاتم ضربوا عزه، فين قلنا المره اللي فاتت السيده اللي عندها تماريس ضربوا عزه، عند واحد السيده فايت ليه حاتم خدم ليها. انا اختاريت هاد لو موديل حيت بان ليا عنده في لاباج، وغادي نمشي نشوفوها. كنضربوا غير طليله غير خفيفه، ما غاديش نطولوا، طليله خفيفه نوريكم الموديل كيفاش داير. وفي نفس الوقت عجبتني واحد السيباراسيون بغيت نديرها هنايا في الصالون، وفي نفس الوقت غيكون معاها واحد الموبل ديال التلفزيون. وحمقاتني هذيك السيباراسيون، سولت حاتم قال لي راه هذيك السيده نيت اللي غنمشيو نشوفوا عندها الكوزينه راه ديك السيباراسيون مصوبها ليها، فغادي نمشيو نشوفوا السيباراسيون. عاد داك الساعه نعطي قراري الاخير باش نقول له يلا توكل على الله صوب لي السيباراسيون. المهم هادشي اللي كاين بالنسبه لليوم هنا للدار. يلا معايا دابا نمشيو نضربوا. البارح ما قدرناش نجيو عند السيده، ما نكذبش عليكم لان عييت بزاف. هادشي تاع لي طرافو تاعي حاتم تيقول لي دري باز ما كتشرح بزاف. هو مسكين ديجا خدام، وكنجيبو حتى انا اللي عندي حتى المحمديه. صافي قلت له سير ارتاح مع راساتك، وتا لا قلت لي نجيو نتلاقاو عند السيده كي قلت لكم المره الفايته. راه حنا خدينا لوطوريزاسيون من عندها باش نجيو عندها للدار باش نشوف لا كويزين غيال. وكي قلت لكم بلي بغيت نشارك معكم كلشي، لانه البنات قالوا لي شاركي معنا كلشي، هو هذا الديتاي. هذه هي الكوزينه اللي عجباتني، شفتها عنده في لاباج وقلت له بغيت بحال هذه. نورمالمون خدمنا عليها راه كيف ما شفتوا معايا في هذاك لو بلان اللي شفتوا معايا ديال اون 3 دي. وصافي وهو اقترح عليه باش نشوفها غيال. هي هذه الكوزينه، هذه كوزينتي سوا ديزون. غير هو انا شنو قلت لي حاتم انا بغيت تقريبا نفس الموديل، غير هو بحال دابا هاد البيبان نورمالمون اللي خصهم يكونوا بيبان هما دايرينهم اون فير، انا بغيتهم يكونوا اون بوا. يعني بغيت انا الرانجمون يكون عندي بزاف، الا درتهم كلهم اون فير ما غاديش نستافد منهم. وكيف ما كتعرفوا حنا راه في كوزينتنا تيكون عندنا كاسرونات وطناجر، حيت نورمالمون جو بونس هاد الكوزينه ماشي هي لا هادي سي كوزين سيكوندير، هادي سيكوندير ديال السيده، سي كوزين دو ريسبسيون. كويزين دو ريسبسيون هنا دايره فيها غير قهيوه الا جاو الناس هكا باش كتستقبلهم، داك المسائل اللي كتحط الناس. اما انا غتكون عندي كوزينه فين غنبقى نصور لكم، ما نطولش عليكم بزاف. حاتم غادي يقول لنا شويه على الديتاي ديال لا كويزين. شنو الفرق اللي غيكون بيني وبينها؟ Alors, par exemple, déjà parlons de la cuisine, c'est une cuisine allemande. D'accord. Le caisson, c'est la façade. Bien sûr, il y aura pas mal d'options. Par exemple, l'ambiance de LED qui est là, la partie de les spots, casquettes qui est là pour déjà pour l'ambiance. Et deuxième des choses, par exemple, tu as l'éclairage sur le plan de travail. مثلا هاد البوزيسيون هادي سي كالكولي، ماشي جات بحال هكا، ماشي جو كنحطوه. لا كلشي سي ان كالكول على حساب الغيون اللي غيضرب فيه. باغ اكزومبل الضوء خص يكون
راه شفت كاين بحال دابا هنا عندنا سبوت هي هابطه على لا بلاك، عاوتاني هنايا هما هابطين على الليفيي. فوالا دونك سي سا، دونك سي ان كالكول. الفرق اللي كاين بين هاد لا كويزين ولا كويزين ديالك هو باغ اكزومبل كنت درت لك في لا كونسيبسيون لو فير فهمتي، دي بورت اون فير درنا غير واحد شويه فوالا كادر الو اي فير برونز. هنايا راه عندنا ليكليراج ميم على لانتيريور دو كاسون، وهنا كاين دي زيتاجير اون فير باش نخليو لا لوميير تكون ترانسميسيبل. داكور، ولكن انا ما غيكونوش عندي لي زيتاجير اون فير، غيكون عندي بلو بوان. لا دابا انت عندك اون بوان، كلشي اون بوان. دابا هادي حيت كنت درت لك واحد البروبوزيسيون ولكن ما كنتيش فاليديتيها، حيت انت كنتي بغيتي بوكو بلوس دو رونجمون فيو كو سي لا كوزين برينسيبال ديال الدار. داكور. باغ كونطخ عندك باغ اكزومبل عندك هاد لو ميكانيزم هذا من هنا كيف كتشوفي لا كوزين ما فيهاش لي بواني، دونك انت غيكون عندك لو ميم برينسيپ، لا فاساد كتبقى انتاكت. avec un système à frein غيكون عندك ايفي بحال هذا مي ان بو بلو لارج، غيكون ان بو بلو لارج على هذا، بيان سور غيكون شويه عريض، اللي فيه غيكون تقريبا بحال هذا اللي غادي ندير، غير هو يكون عرض عليه. داكور. دونك الفوق كلشي توش لاش، بحال اللي غيكون عندك يعني كتوريك على لابورت كطلع من بعد كتعاود تسدها. دابا الا وركنا طلع لابورت خصنا نسليهم باش نعاودو نهبطوها، وغتكون عندي نفس لا هوتور اللي كاينه نفس العلو، حيت هذيك الكوزينه عاليه حتى زعما حتى الفوق. وحنايا ما بغيناش نمشيو في اون كويزين بلا تو طوتور كامله لان غتجي ترو ماستر. غتجي حيت السيده تبارك الله عندها العلو، كاين العلو تقريبا هنا كاينه واحد 320 دونك اون بو با سو بيرميتر باش نديرو 320 كاملين باغ لا سامبل غيزون كاين ناس كيبغيوهم، ولكن الا كانت اون كويزين برينسيبال. اما هذه كوم ايتون اون كويزين سيكوندير باش نديرو 320 سي ترو، غادي داك لو ديزاين لا كونسيبسيون غادي تخربق لينا. داكور. المهم ما شاء الله كلشي زوين. انا كنت المهم ارتحيت دابا ملي شفت غيال وندوزو نشوفوا هذيك السيباراسيون اللي بغيت ندير في الصالون ديال لي حاتمه حتى هي عندها. اجي نوريها لك. هذا هو هذه لا صال دو بان ياك حاتمه. هذه صال دو بان هي اللي خدمناها المدام، قلت هي غتصوبها ليا. مرحبا نشوف كلشي ديالك لاله. راه بان ليا دوك الحمامات باغا نعاودهم. مرحبا بكل فرح بكل فرح. انت غير قلنا لو بوزوان ديالك وحنايا حيت ما نكذبش عليك، انا اي حاجه فيها كتكون مخدومه اون بوا كنحماق عليها. جادور انا هذاك النواي اللي درت وداك المارون بحال هذا نحماق عليه. ان فيت لو بوا سي لي كي دون هذيك لا شالور للدار. و كيبقى زعما كيبقى شي حاجه اللي هي نوبل واللي تقدر تبدع فيها وتعطي فيها بزاف. تعطي فيها اكثر. ميم هاد لي بورت هادو سي دي بورت لاكي خدمناهم. دابا كتفرح باش كتشوف شي حاجه ديالك انت مصوبه وكتبان باقا زوينه وداك الشيء. بيان سور بيان سور. حتى الكليون ديالنا زعما الحمد لله يسون ساتيسفي وكيتهلاو والله الا ما شاء الله السيده فرحانه. الله يدخل على الدار بالصحه والسلامه. امين. الله يمتع فيها. الله يمتع فيها ان شاء الله. ان شاء الله. دوزو نشوفوا سيباراسيون. Donc هذه هي لا سيباراسيون خدمناها افيك ميبل تيلي هي. دونك هذه سي سيباراسيون كي فابون. بغيتي توريونتي على هذا لو كوتي كيف ما توريونتي على هذا لو كوتي كيف ما بغيتي تسدها. وهذا هو اللي عجبني فيها انا. بغيتي تسد كاريمون كان بور بلوس زعما دانتيميتي. ainsi de suite. سينون الا بغيتي تحلها كتعاود تحلها. فوالا فاسيلمون فلويد ما كاينش مشاكل. شفتي دابا هاد السيباراسيون فاش شفتها عنده عجبتني. الا المهم انا من بعد غنشارك معكم لي ديتاي في الدار باش غتعرفوني علاش بالضبط اختاريت هذه. علاش؟ حيت عندي الصالون جا اون فاس معاه لا كويزين، وقلت انا هذه هي اللي غادي تدرق عليا مثلا الا كانوا عندي الناس ولا شي حاجه، الا كان شي واحد جالس ما غيشوفش كاع شنو واقع في الكوزينه بصفه نهائيه. وهذا الموبل اللي هذا هو اللي غادي نديرو فيه لاطيلي. ودابا عرفتي حاتي منين شفتو هكا احسن كاع من التصاور. سي فري عندك الحق، سورتو الحاجه فاش كتقيسها وكتشوفها سي صافي لا ديفيرونس. بالنسبه للتصاور راه كنصور غير باغ تليفون، ما كنصورش دو مانيير بروفيسيونيل و كنخليو الخدمه هي تهضر. ابخي اون ترافاي باغ لو ريزو. لو ريزو راه
اللي كيجي كيشوف كتعجبو الخدمه كياخذ الكونتاكت كنخدموا ليه. دونك الا كان الوقت مازال نقدروا نشوفوا با مال شونتي، ولكن مالوغوزمون الوقت راه ما كاينش. الوقت ما كاينش، جري عليا نجري عليك. مي سينون دابا فاش شفت لا كويزين غيال كنحس هو نورمالمون كنت مقتنعه، مي دابا زدت اقتنعت مزيان. وتا ملي دوزت معاك لا كليون كنحس بها مسكينه ساتيسفات من الحمد لله. وكمسكينه هي كطلعني قالت لي اجي نوريك الفوق، اجي نوريك شنو درت في لاصال دو بان، هانتي راه حاتي مصوب ليا هادي فعليا هادي. حيت ما خصكش غير تخدم وصافي، راه خصك تخدم وتخلي داك لا ساتيسفاكسيون ديال لا كليون، وتخلي لو فيل اشاك فوا حتى الجعير بولا ما عندوش اللي يقدر ليه الغرض، حنا كنقدروا ليه الغرض نتكلفوا زعما لو كليون بور نو سي كيلكو شوز دو ساكري. ولي اللي خدك حاتم. ومهم هادشي اللي كاين تتقولوا لي في لي كومونتير كيفاش جاتكم هاد السيباراسيون اللي بغيت ندير، واش عجباتكم ولا لا، واش عجباتكم الفكره ديال انها ممكن الدوره كيف ما بغيتو تحلوها اولا تسدوها، وقولوا لي كيف جاكم لو موديل ديال لا كويزين اللي اختاريت، لان دابا وريتو لكم غير كنتمنى كلشي يلقاه في لي كومونتير، وحتى الناس اللي كيتواصلوا معايا في الانستغرام يحطوا لي كلشي في الانستغرام يقولوا لي شنو كاين ياك با حاتم. دابا توكل على الله ان شاء الله باذن الله. ان شاء الله يا ربي امين. نتمنى ان شاء الله تطلع من بيل كويزين، وان شاء الله غطلع من بيل كويزين. باش نبقى نشارك معاهم لي روسيت. بيان سور، لان حنا غنحطوا لك شي حاجه اللي غطيبي فيها كوتيديان، والمتتبعين تما ديالك يستمتعوا وانت كطيبي ويشوفوا اون بيل كويزين ان شاء الله. ان شاء الله باذن الله. كيف فينا لا ريفيرونس يا ربي امين. وصافي الفيديو ديالنا غادي يسالي، ونتلاقى انا وياكم الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله، وتسناو الفيديو ديال النهار اللي غادي نحطوا الكوزينه، غتكون مفاجاه باذن الله. السلام عليكم.